ايا تخاشي اللي débardeur، ايا مرحبا مرحبا مرحبا، ايا ملابس داخلية روح اشرو عليا، مرحبا صاحبي روح. ايا حبيتوش امشي غير la moto مشي اودي وما تنقلب direct، بصح معليش اللي غناكم يغنينا. ايا تقاشير تقاشير تقاشير. très bien très bien très bien، هكا تعجبني. شيخ السلام ورحمة الله. المدير راه هنا. معك المدير، تفضل. معك بصح. oui. والله كون ما قلتليش نحسبك عسل. باش كتلقاني برا ما تهبلنيش. معليش. تفضل ولدي. المدير بين صحتك غير واحد الحاجة. oui. شنو هما الامور اللي كيكونوا عندك ما تستاهلش البطالة؟ كاين امور بزاف. واللي هما؟ اللي هما كي يكون عندك la carte jaune، واحدة، كي تكون assuré، زوج، كي تكون عندك la carte grise. حبس لي عند هذه دير arrêt braquer à droite. voilà. carte grise شنو هما كاع؟ تاع l'auto وقيل. لا بزاف. ها؟ auto، la moto، vélo. la moto ثاني. la moto ثاني. صح. كاش ما عندك ولدي؟ كي تكون قاعد هيه شوف ال dossier تاع هاد السيد سمو حميطوش، وانا مواطن صالح مانيش باغي هاد الناس اللي كيما هكا يستاهلوا دراهم، وكاين اللي ما عندهمش، كاين اللي رديتوهم على جال carte jaune. انت مواطن صالح ولا زفاف؟ فهمها كيما بغيت. صاي ما كاش مشكل. شوف وبقات عندك. خليها عليا. الله يكثر الناس اللي نتالك. مواطن صالح يخدمونا. الله يحفظك ولدي. صحة. غزال. يا كويتي قلبي ولعبتي بيا، يا شهد ربي يا العباسية، نطط نطط عطيتك قلبي ردي، انا راني souffri يا دراما يا دراما. اما انا وياك كي دايرين بلاصتنا كاع مشي هنايا. هيا بلع فمك بغيت تسترني، على حسب ما راك فرحان راك بايع تقاشير اليوم. لا بعد حميطوش. وجاب لك السومه ذاك اليابس. لا ماشي بعتها بديك ال façon لها في راسك. ها بعتها بال façon لها في راسي. رحت عندهم تاع l'ANEM وقلت لهم باللي راه عندها la moto، قلعوا له البطالة يولي كيفي كيفه. عيب عليك يا زعطا ولدي، ربي يقول لك اللي تبغي الخير خوك باش الخير يجيك. ما عجبتنيش في العفسة اللي درتها له. بصح ما هو كيفات عليا ب la moto، انا كنت نبيع تقاشير وشاف فيا هكا وجا مفحل زعما نتايا تبيع تقاشير انا عندي la moto انا عايش غاية، وزاد كي جا عندي بال costume قاعد يستحقر فيا، هذيك normal هذيك. صح، و confirmé تسمع عندهم؟ كاينه هذه عطيتهم تما كسموها، غادي لا يؤمن عقلهم. ها الهضرة هاكا راني راضي عليك، يا روح راني دايرت لك اللوبيا في الكوزينة، روح اضرب روح. لوبيا والمطلوع وما كاينش الجوع. ما بقات صحبة في الدنيا اللي نديره خويا يولي عدويا. هيا زعطة وزبطة. ويا حميطوش خلص، لقد حان وقت ال navigage. حميطوش بارك على صاحبي. شاب عليا شاب عليا والله وجيت شي زغرت لك ضرب. يا ضرب خلصت منيح الحية. يا ما خلاش ما خلاش ما خلاش، راك غير تالبني ما خلاش. يا ودي نعرفكم اصحاب الدراهم تبغوا ديروا هكا دو طوايش وكاع باش حنا الزغابه ما نقولكمش عطينا، والله غير قلت لك اعطيني 200. يا ما نعطيكش ما نعطيكش ما نعطيكش، راهم حبسوني من حد بطاله غير تالبني. انا تزكي قاعد في صوالحك، لا حبسوها لك فهمني غير بشوية. قالوا لي باللي عندك carte grise تاع la moto، يحبسوها لك كسروا الميمو كيف يدير. صح حميطوش زيد كي غير شوية بالاستشفاء، غير شوية زيد. خويا خويا ما عنديش الزهر. صاي فريني حميطوش، غادي نعطي صاحبي solution لا تؤمن عقلك. اهدر مشي. حبسوا لك خلصه على جال la carte grise تاع la moto. زعطا راه هنا. شنو يدير زعطا؟ كتبها على اسمي ودفع لهم الكتب وقول لهم بلي la moto ça y est finish. خويا غادي risquer معاك، راه نقول لك هذه ما يديرها لكش واحد اخر، خاطش علاه قادر دير accident تحصل فيا انا. صح هكا و normal تاع خويا. ايدي شابه هذه يا حبيبي خويا ولد خالي ولد عمتي. روح تكاتبوا. هيا سيدي هيا روح. هيا زعطة وزبطة. مشى بلا كاستيو. راك تشوف على راسي كي داير، تحسب واحد نوفوني مين نجيب كاس قدي انايا. لك واعطي. تفضل. يسموك؟ سموني حميطوش. سمو محمد. هنا مكتوبة زعتر. سهلة la moto تاعي وراني كاتبها على صاحبي. تبعني commissariat، تبعني. شو؟ تبعني. يا لطيف. La moto نتاع من؟ تاعي. راني نقول la moto نتاع من؟ تاعي. علاه راكم تغبنوا فينا علاه؟ راه عندي شحال من قضية، la moto نتاع من؟ خير ما غادي نتاخذ اجراءات واحدة اخرى. الشيف راني نقول لك تاعي. نتوما راكم باغيين المخبط، راكم باغيين القرمه. Déjà حبس حبس حبس. شكون فيكم زعطه؟ انا. انت برا. ابس الشيف. اخرج. شو خاين. فهمني ولدي. شو شاف؟ انا في كسبي غير la moto وما هذاك ما عندي. خرجت برا لقيت la moto ما كاينش كاع، قعدت نبكي الشيف والله العظيم. شوف راني قانط من نهار اللي خونوها لي، نخدم بيها ون livrer بيها. وشوف ولا كذبتني كواغط ما يقول لك الصح. شوف كواغط تلقى اسمي، انا ما نكذبش الشيف، وراني داير فيكم الثقة والحمد لله. ويا ربي يحفظنا الامن يا ربي. صاي راني فاهم. هاك واحدك اصلا moto ك ماذا بيك. ça y est الشيف غادي ندير لها l'anesthésie centralisée. اي الله يعاونك الشيف. حسبي الله ونعم. هذا مين اللي كان خايف؟ كيما يا رجال. رجال واش غادي نكابريها في الصيف ندخلها غير بحر. حي la moto تي موتي عليك. تضحك وتسولاجي غير واحد فيها شي، تضحك وتسولاجي غير واحد فيها شي. ويا يا زعطة ما يدير زبطة ما لقات ما يدير، يا زعطة ما يدير زبطة ما لقات ما يدير. يا كل يوم histoire زعطة ما حكمش الدار، يا كل يوم histoire زعطة ما حكمش الدار. يا ويا كيدير يا زعطة ما يدير، ويا كيدير يا زعطة كيدير. زعطة شحال قبيح la tension معيه تطيح، زعطة شحال قبيح la tension معيه تطيح. يا ويا يا كيدير يا زعطة ما يدير، ويا كيدير زعطة ما لقات ما يدير.